وصل صوتك. الكتاب متاعك جديد ايكونومي بوليتيك دون ريفولوشن، هذا الكتاب اللي مازال كيطلع. مرحبا بك سي حكيم. انت رجل اقتصاد مختص في تنميه الاقتصاد العالمي، دكتور في الايكونوميه انترناسيونال، مستشار حاليا لدى رئيس الباد البنك الافريقي للتنميه. عملت برشا كتب، قريب 20 كتاب على الاقتصاد العالمي، الاقتصاد الافريقي، على الازمه زاد الكريز، وعملت زاد كتاب على الاكوا غيفا نوريونتال. يظهر لي هذا بعد الثوره، معناتها الاحلام اللي معناتها شنو اللي تو باش يتحقق بعد ما الديكتاتوريه تنحات به. الكتاب نتاعك هذايا يحكي على الاسباب العميقه، اسباب الثوره اللي صارت، ترجع بينا من الاستقلال اليوم. السياسات الخاطئه بدات من عام 50، معناتها رغم اللي باهي برشا الكتاب اللي يقراو، حتى سهل برشا، خاطروا حتى طريقه كتيبتك اقتصاديا سهله برشا، للي معناتها مش 23 سنه فساد صار، بل فما تاسيس لمنظومه كامله بدا من الاستقلال بالسياسات الخاطئه. ولكن معناتها النهايه نتاع كتابك كانت متفائله، الواقع اللي نشوفوا فيه ماهوش متفائل حتى طرف. لي زاني مودرنيزاسيون بدات بالاستقلال وانتاجيه، الاستبداد السياسي هو اللي فسد الاقتصاد حسبك انت. وقلت انه في صفحه 55 الخميس الاسود ولا احداث 26 جان في 78 اول ثوره هامه من الاستقلال ضد الاستبداد وضد زعيم الامه لو بير دو لا ناسيون. صحيح انه وقتها اول كلاش صار معناتها ينبأ بانه معناتها باش تبدا المشاحنات. والله شوف ساعة، شكرا للاستضافة على الكتاب هذايا. الإشكالية في الكتاب بدأت بإشكالية أكبر، هي إشكالية معناها عجز يعني النخب الوطنية يعني في ما بعد الاستقلال في المنطقة العربية وفي عديد المناطق. أنا حبيت نفهم علاش الأسباب هذه، وفي تقديري معناها كان يعني الهاجس الأساسي والرئيسي متاع النخب هذه هي مسألة التحديث أو الحداثة. واعتقد أنا الفهم متاع النخب هذه الحداثة على أساس أنها يعني لا راسيوناليزاسيون متاع الاقتصاد، معنى تحديث الاقتصاد، تبقى وقع تغافل أو نسيان يعني معطى هام من معطيات الحداثة اللي هي الحرية والديمقراطية. وبديت معناتها السياسة معناتها السياسة هي خانة الاقتصاد، خانت. وأنا بديت نرجع معناها الوضع متاع تونس، واعتقد القراءة هي قراءة سريعة اللي يميز الكتاب هذا بالنسبة أعتقد البرشا كتب هامة تكتبت على الثورة. هو اللي يميز، خلينا نقول اللي يميز هو البساطة متاعه ديجا، معناتها انه كتاب اقتصادي وتفهمه ديجا، هذه حاجة بالحق. معناتها في تونس اللي يحكي في الايكونومي تقول يحكي بالشنوى باهي. البساطة متاعه وتلخيصه نحكي سياسيا واقتصاديا، نجم شاب عمره 20 سنة يفهم ايش صار في البلاد من 50 لتو، معناتها بوضوح. كتاب مهم برشا. دونك انت معناتها حتى هذه اللي قلته، حكيت على بن علي اللي كان كموديل اقتصادي ناجح، كتونس كبلاد مثال، معناتها بديو نقارنوا فيها فك النمور الاسيويه وغيره. معناتها هذا هو نفس الاشكال عند بورقيبه ولا عند بن علي، اقتصاديا سافا اما سياسيا ناقصه اصلاحات. اي هو نوفل كما قلت، انا حطيت قلت ثم يعني لو نقراو تاريخ، يعني باش نمشيو في ساعه، لو نقراو تاريخ تونس المعاصر، بديته من السبعينات، انا بديته من 71. يعني كان تاريخ متاع فرص ضايعه، وانا اعطيت 3 فرص هامه اللي جات في تاريخ تونس لبناء يعني نظام معناه سياسي ديمقراطي. الفرصه الاولى كانت عام 71 في مؤتمر الحزب اللي خرجت منه يعني كيفاش نقولوا اغلبيه ديمقراطيه وبعد ما توصلتش. الفرصه الثانيه عام 81 في الانتخابات التشريعيه وبدايه الانفتاح. والفرصه الثالثه هي عام 87. يعني هذوما 3 فرص اللي للاسف يعني ما وقعش يعني استثمار ما وقعش فيهم، يعني مسألة التحول الديمقراطي وبناء مؤسسات يعني حكيم بن حمودة. يظهر لي فما سؤال يفجع شوية وخايب شوية، هل نحن ممكن نضيعوا الفرصة الرابعة اللي هي الثورة معناتها؟ والله أنا بصراحة ما نعتقدش. أنا بطبيعتي متفائل لسببين. فما ثورات هزت الدكتاتوريات معناتها، ثم ثورات الثورة الفرنسوية، ثم ثورات الثورة الفرنسوية بعد يعني الثورة بعد 1789 يعني 1769 عفوا وقعت من ريستوراسيون. سي فري. لكن انا في تقديري الاشياء هذه مش توقع لسببين. السبب الاول اعتقد انه يعني لو فيكو
نتاع الريبريسيون مازال قريب. والحاجه الثانيه انا اعتقد انه ثم ديناميزم ديناميكيه معناها نتاع المجتمع المدني، جمعيه الصحفيين، القضاة اتسترا، يعني جمعيات عديده اللي باش تخلي الرجوع الى الوراء اعتقد صعب وصعب جدا. ولو انه زاد كذلك يعني مساله بناء المؤسسات الديمقراطيه باش تاخذ وقت، يعني مش بالسهوله معناتها انت رابط كل شيء بالنجاح السياسي، معناتها ما فماش انه حكومه يمينيه ولا يساريه ولا غيره، معناتها بالنسبه ليك ما عادش فما ايديولوجيات، معناتها ما تفرقش. انا لا اعتقد، لا مساله هامه اعتقد انا مش بالسياسي، اعتقد السياسي والاقتصادي، يعني السبب هذا يعني كان في التيتر ايكونومي بوليتيك دون ريفولوشن، يعني الاقتصادي والسياسي انا في رايي يعني يتزاوجوا، معناها يمشوا مع بعضهم. واعتقد انه على المستوى السياسي معناها هام مساله المؤسسات السياسيه الديمقراطيه اللي تسمح معناها بالتعدديه ومن الناحيه الاجتماعيه كذلك، يعني بناء العقد الاجتماعي اللي ياخذ بعين الاعتبار معناها الجهات والمناطق المحرومه، وكذلك يعني الناس اللي يعني العاطلين على العمل او الناس اللي ما عندهمش عمل. دونك يعني اعتقد هي منظومه فيها ثلاثه يعني كي تريونغل عنده يعني ثلاثه رؤوس. الراس الاول هو السياسه، الراس الثاني هو الاقتصاد بدون، والراس الثالث هو الاجتماع. يعني هذه اعتقد انه الفرصه الهامه اليوم هو بناء منظومه وبناء عقد اقتصادي وسياسي اجتماعي قوامه معناها الديمقراطيه والتعدديه وحريه التعبير، وكذلك من الناحيه الاقتصاديه يعني الخروج من الانغلاق يعني على المستوى يعني على مستوى الصناعات اللي براتيكمون تجاوزها معناها تجاوزها الاقتصاد حتى على المستوى العالمي. يعني شنو الانغلاق؟ زيد فصل. يعني ان موديل ايكونوميك اللي مسكر على بعض الصناعات الخفيفه الهشه اللي براتيكمون معناها مرتبطه وضروره فتح يعني كذلك اكثر على صناعات جديده واللي موجوده طاقات. يعني حكيت على الاقطاب التكنولوجيه الموجوده، طاقات اللي توانسه موجودين اللي قاعدين يخدموا في الاقطاب التكنولوجيه. انت سميتها محلاها ليزاني ديكتاتور هاي تك، معناتها سميتها سنوات بن علي اللي معناتها، ولكن قلت معناتها الكلام اللي كان يتقال من الناحيه الاقتصاديه النجاحات اللي صارت معناتها نسبه نمو، ولكن هل تعتقد نفهم من كتابك اللي الازمه العالميه كانت من اسباب الثوره، معناتها اللي على قد ما الحكومه معناتها حكومه بن علي كانت ترفض الاعتراف انه صارت ازمه، اما نسبه نمو طاحت على الاخر معناتها جات مع احداث قفصه وغيره، اما الازمه العالميه عندها دور كبير في الثوره التونسيه. صحيح. شوف انا في تقديري الثوره التونسيه يعني اساسا يعني كان يعني سوفلمون يعني النفس نتاع الموديل معناها النمط الاقتصادي والسياسي، يعني وصلوا الفتره اعتقد انه صارت يعني نهايه النفس هذا، ما عادش قادر يخلق مثلا على مستوى التشغيل يعني النسبه اللي كان يخلق فيها من قبل. اعتقد الازمه الاقتصاديه العالميه اللي انطلقت كما تعرفوا في 2008 و2009 كانت يعني كما يعني كانت كما القطره اكثر من قطره، هي لا ممكن كما المطر اللي افاضت يعني اللي افاض الكاس، باعتبار كانت اقتصادنا مرتبط برشا اساسا باوروبا يعني، كانت الازمه الاقتصاديه العالميه كانت عندها انعكاسات إميديات يعني مباشره على الاقتصاد التونسي، يعني انحسار ولا تردي معناها ليزيكسبورتاسيون بتاعنا معناها لاوروبا، كذلك يعني الاستثمارات الاجنبيه. فكانت يعني من 2000 تقريبا 2009 و2010 يعني كانوا سنوات افكتيفمون. وكمل قله ثقه المستثمر الاجنبي بعد ما بدات تفوح ريحه الفساد وريحه العائله الملكه وغيره، دونك ولو يهربوا شركات كبيره ما عادش تحب تجي تستثمر معناتها مع بعضها. ولكن السؤال، الثورات الكل معناتها الثوره التونسيه هذه اللي صارت، هل هي ثوره اقتصاديه اجتماعيه اكثر منها سياسيه؟ ممكن هذا اللي يقولوا العباد معناتها اكثر الاحتجاجات الدمويه اللي صارت في تاريخ تونس واللي حتى ذكرتهم
اكثرهم الاسباب اقتصاديه، معناتها يزيدوا غليوا في حاجه، يا حكايه مطالب شغل، يا معناتها ما كانتش فما احتجاجات سياسيه 100% معناتها. والله شوف انا صحيح الجانب اللي قلت عليه نوفل معناها جانب هاب، يعني ثم ديما الطابع الاقتصادي الاني إميديا. تبقى لو يعني نشوفوا مثلا في مثلا ناخذوا مثلا 78 كانت افكتيفمون يعني مطالب اقتصاديه، تبقى ثم مطلب سياسي هام واستقلاليه معناها الاتحاد العام التونسي للشغل، يعني خروج في الفتره هيك معناها الامين العام لحبيب عاشور المكتب السياسي للحزب، يعني كانت مساله هامه. طبعا الاني والاقتصادي الآني هو اقتصاد. تبقى أعتقد في يعني في منظومة الديكتاتورية كان المطلب السياسي موجود في كما يعني مثلا في 2011 يعني المطالب السياسية كانت موجودة وصارت في تقديري يعني أكثر وأهم يعني في 3-4 سنوات الأخرى اللي المطالب السياسية يعني صارت معناها هامة وأساسية، وصلنا إلى يعني حالة على المستوى السياسي اللي تقريبا كانت يعني كل يعني التعبير المغاير يعني توت فورم ديكسبرسيون معناها اللي وقفت واللي خلات يعني الأسباب السياسية موجودة. أنت قلت الديكتاتور هاي تيك، كما يظهر لي زاد إبعاد الديكتاتورية كان بالهاي تيك زاد بالإنترنت كنت حكيت عليه في الكتاب نتاعك. صحيح، لا صحيح إفكتيفمون. أنا قلت هاي تيك لسبب بسيط أنه يعني وهي كيفاش يقولوا يعني بارادوكسال لأنه المنظومة يعني احنا نعرفوا من السنوات التسعينات تقريبا يعني مسألة التكنولوجيا المعلومات كانت يعني نقطة هامة من نقاط يعني برنامج الاقتصادي والسياسي بتاع بن علي. نتذكروا يعني كيفاش استضفنا معناها السومي يعني القمة لسماسية سترا. تبقى في نفس الوقت المسائل هذه يعني اعتقد لو كوتي روبيل متاعها يعني ما شافش مثلا لسماسين نذكروا فانا ظروف صار مثلا الظروف اللي رئيس سويسرا جاء رئيس الكونفدراليه السويسريه وعمل خطاب يعني بقى شهير انه يعني ثم تناقض بين الامكانيات اللي تطرحها التكنولوجيا الجديده ويعني انغلاق النظام السياسي اللي كان عندنا يعني حتى الثوره اللي فاتت. وقتها نتذكر الانترنت حلوها في الكرمبر في الانتراج. ابسوليومون لا معناها يعني وصلنا يعني يعني سي امبوسيبل يعني انا نحكي بون انا خاطر عايش برا وصلنا النظام كيما معناتها عايشين في عالم وحدهم عايشين في عالم وحدهم وصاروا توانسه يعني ما يعرفوش مثلا حاجه اسمها بروكسي وقت اي فوالا لا باش نقول لك حاجه انا مثلا انا عايش لبرا دونك نجي في الصيف انا البروكسي ما نعرفوش نعرفوش البروكسي. انا عندي مثلا ومعناها اولاد اخواتي صغار اتسيتيرا يعرفوا البروكسي اللي براتيكمون يعني كيفاش نقولوا الفيرمتور خلى معناها توانسه براتيكمون يعني الصغار سورتو الشباب من الناس اللي يعني ونيفو دو ليتيليزاسيون تاع البروكسي وكيفاش ديتورني معناها وثم الجانب كبير اللي قلته انت افكتيفمون يعني جانب كبير. انا نعتقد الفرق بين ثورة الحوض المنجمي في 2008 وثورة يعني وثورة سيدي بوزيد في 2011 أعتقد الانترنت هي كانت فرق كبير باعتبار أنه الصور شفنا يعني شافتهم الناس فيسع وكان عندهم دور يعني كبير برشا وفما شكون يقول مترنين اصلا على حكايه والمدونين اللي مشاو سيدي بوزيد سترا اللي صوروا في القصرين سترا اللي كانت معناها لي زيماج بوكو شوكي الانترنت وحتى الانترنت اللي فرضت روح على وسائل الاعلام ولات شين كيما CNN ولا جزيره يعديوا دي فيديو من الفيسبوك معناتها ولا مصدر معلومه معترف به. سي حكيم بن حموده نحكيو على كتاب ايكونومي بوليتيك هذا دون ريفوليسيون موجود في المكتبات التونسيه. انت توا انسان محايد معناتها ولك متسيس لحد شيء معناتها كلمه في الاخر معناتها مش باش نسالك على كتابك اما على الاحتقان هذا اللي فما شكون يقول باش توصل لعصيان مدني اضراب عام وفما الحكومه تقول لك شويه صبر معناتها رانا بشوي ما فماش حلول سحريه. انت معناتها في كلمه نجم تقول للتوانسه اللي فادين معناتها يعتبروا انه الحكومه بطاط اكثر من اللازم في ايجاد حلول، هل عندهم الحق ولا الحكومة احنا مطالبين نصبروا عليها؟ في دقيقة جاوبني انت كرجل اقتصاد معناتها. انا كرجل اقتصاد كما قلت لك بكري نوفل معناها انا اعتقد المسألة مسألة يعني مسألة يفو بروندر لي شوز انا يعني دون لو موين تيرم يعني ليميديا انا كما قلت يعني هذه مسألة صعود وهبوط. انا جو سوي كيفاش نقولوا دان اوبتيميزم ريلاتيف برودون ريلاتيف. انا نتصور
بطبيعه الحال نشوفوا الوضع في تونس توا اتسترا والاحتقان اتسترا. بقى انا نقارن زاد بما قالت عليه الثورات الاخرى، ما قالت عليه الثورات الاخرى كما قلت بكري معناها في مصر ولا في، فهذه تخلي معناها مينيموم دوبتيميزم. انا نعتقد انه خارطه طريق على المستوى السياسي تكون واضحة، اللي نعرفوا 200 الانتخابات واللي نعرفوا 200 الأشياء باش تصير، ثم أعتقد اللي تفتح معناها على المستوى السياسي تفتح المجال، وثم كذلك على المستوى الاقتصادي معناها الاستثمار، ضرورة معناها عودة الاستثمار، والخارطة السياسية هذه هامة حتى على المستثمر وعودة الاستثمار الجديد اللي تحكي عليه أنت، مش للمستثمرين. الاستثمار الجديد، الاستثمار الجديد اللي يراهن يعني على ذكاء التونسي ومش على يعني مش على قوة قدرته على العمل. معناتها معمل بيك كذا اللي باش يحل في بنزرت توا حاجتنا بحاجات خير شوية. احنا حاجتنا بحوايج بيان ايفيدامون خير برشا، حاجتنا بحوايج يعني ثم تستثمر ذكاء التونسي، تستثمر ذكاء التونسي وتستثمر قدرته على الابداع وقدرته على الابتكار، وهذه اعتقد اللي ضروري تكون في جوهر وفي يعني صلب النظام الاقتصادي الجديد. الكتاب اسمه ايكونومي بوليتيك دون ريفوليسيون، يلخص تقريبا الاسباب العميقه للثوره التونسيه من السبعينات وحتى من الاستقلال واحنا جايين. الكاتب اسمه حكيم بن حموده، مختص في الاقتصاد والاقتصاد الدولي. شكرا ليك سي حكيم بن حموده. الكتاب موجود في المكتبات التونسيه الكل، سومو معقول برشا، دونك ان شاء الله بطبيعه يقراه المختص واللي مش مختص. شكرا ليك سي حكيم.